نصيحة، لا حد ياخذ موديل 2000، الالفينات ماكو والله، كلهن جلف الله. شوف بعد شو اسوي، هاي شوفت عيونكم، والله مو شي تصوير. هذا جرار عايفه سياح، قد ما تريد تاخذ تاخذ، يشهد الله. والمشكلة مو هنا، المشكلة تعال راكم البلوة، ام سويت لها 3 تخولة، الله يشهد. هذا دخل اللارين خطية، ابوها شهيد والله. وهذا دخل، هذا دخل مات، هذا بعلم العراق عودة بعد جيش. وهذا دخلها ابويا، دخلها ملطوم الربة، يشهد الله الرب ربه ملطوم وما تصرف، جلف لله لله لله، ماكو هيج. مو بس هاي، تعالوا خلنا نراويكم روحي، خلنا نراويكم. تعالوا، هذا الحانوت مالتهم خاص بيهن، يشهد الله.